عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا حلقة عن شلون تتخلص من السعال. السعال إلى أسباب كثيرة، خاصة من يلتهب الصدر أو من يصير عندنا فيروس أو غيرها، يصير عندنا سعال، برد، كل هذا يصير عندنا سعال. شلون راح نتخلص احنا من السعال؟ بكل بساطة وسهولة عن طريق أيضا علم السوجوك. فالعلم عندنا يقول بأنه هذا الأصبع السبابة، عندنا الصدر يصير هنا بهذا المكان. الصدر يكون بين المفصلين، بين هذا المفصل، فالصدر يكون هنا، يعني الرئتين عندنا هنا تكون بهذا المكان. احنا اللي نعمله بكل بساطة ناخذ ثوم، جارليك، ثوم، ونقطعها بالنص ونخلي نص هنا ونص هنا ونلفها ببلاستر بكل بساطة. نضغط عليها وببلاستر نخلي ثومتين هنا. النقطة الثانية راح تكون وين؟ على الرئتين هنا، الرئتين أيضا، هذا النظام الأصبع، هذا نظام اليد. فنظام اليد وين راح يكون؟ الرئتين، راح يصير عندنا هنا الرئتين. فالرئتين أيضا نضغط عليها بهذا الشكل، ونخلي أيضا حبوب فلفل أسود ببلاستر نخلي على هاي المنطقة. بعدين المشكلة راح تصير أكثر شيء بالبلعوم وباللوزتين هنا. أيضا نعمل شنو؟ نعمل إنه نخلي فلفل أسود على هاي المنطقة هنا، راح تخلص لنا السعال. بعض الناس أيضا السعال عنده يكون هذا السعال يصير بداخل الصدر، ما يطلع. فإن احنا نروح للصيدلية نقول له انطينا انتوتسف، اللي هي المقشعات. احنا شلون راح نتخلص بدون انه ناخذ من الصيدلية دواء مقشعات وغيرها؟ عندنا هاي النقطة، باعوا هاي النقطة كلش زينة، مهمة جدا، اللي هي على المفصل بالجانب اللي مواجهة لإصبع السبابة بهذا الشكل. هنا نقطة راح تجيب لك يا اما حبة صغيرة من الثوم وتخليها على هاي وتشدها ببلاستر، او تاخذ حبة فلفل اسود وتخليها على النقطتين هنا وهنا بهالشكل. هذا راح يصير بهالشكل، هذا الشكل. هنا النقطة راح تصير اللي مواجهة لإصبع السبابة بهذا الشكل. هنا نقطة وهنا نقطة، ناخذها نحط لها فلفل أسود أو قليل من الجارليك اللي هو الثوم على هاي النقطة. راح نتخلص من القشع ويطلع البلغم أو اللي نايم على الصدر من جوا، يطلع ويتخلص منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.